Last kill انا. Let's go. بلش الاحتراف، مشروع الاحتراف بلش بهاللعبة. ديروا بالكم اذا حدا سمعاني، مشروع الاحتراف بلش بهاللعبة. انسوا شي اسمه Fortnite، انسوا شي اسمه احتراف، خلص. Call of Duty تك 60 يورو، هلا من 60 دولار نشتريها. حط leave، خلص حاجة، تصبحوا على خير. Trapping out the bando. كاد يا زلمة، شلون عم يلفوا من وراه الواحد. مو معقول يا الله، بكل لعبة في camper يا الله، مو معقول. شوف اول ما ينزل مثل الكلب. هات لنكمبر لنشوف شو الوضع. جيب كلات، هذا اللي بتعمله. بدنا يجوا يا ليش؟ Let's go. ثلاث حدا double kill. Let's go. بدهم يجولي. Gotcha. لا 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 لا، قم. يا عفو الله، قديش متزاحمين مني. ثلاثة عملوا علي مداهمة. انا بدي اروح بكمبر بمكان جديد. ها Oh my God, Jesus. Hi boy. انا اللي كان. لا العن. لا لا يا زلمة، لا. شو فيك؟ بس يا اوه claymore، let's go. حط هون claymore تاني. هلا هون حرام بس. Gotcha. واحد، طق واحد، واحد تاني لسه. حسن وين يجي من ها. لا. لا عم يطلعوا لي 3 3 على المنطقة من كثر ما هم متضايقين مني يا حرام. يا لعن. حاجة تطلع أنا عندي حاجة. لا لا لا، شو عمل هذا الأحمر؟ راحت C4 فجرني، فجر حالي. ليك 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 على الكمبرة، ليك بحياة ربك يا زلمة، ما بدك تكمبي، بتقدر تبش وتكون شجاع. شجاع مستحيل تقدر تبش وتكون شجاع يا زلمة. حطولنا sniper، حطولنا claymore هون، هيك هلا وضعنا تمام. حطولنا كمبورة، كمبر كمبر. يلا بقى. لازم نبش شوي. أنا ولا معه؟ في هون واحد. شو تحمست. يلعن لك ليش كبست F؟ داي. في واحد دم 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 هون هون هون. نفسه حلو قتلتني يعني. ما بعرف شو بدي اقول لك. GG thank you. زرع ال claymore قبل ما نمو. شيل ال claymore. بدك sniper انت ها؟ طق يا حرام ما الله. وش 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 والله العظيم انك فحل. لك فوت لا تخاف يا حرام. لك افوت ينعنك كلب. يلا okay جابوا جابوا. ازرع claymore هون بالقرنة هاي حلوة. What the hell شو ها؟ حاسس من هون. والله والله حاسس فيك يا قلبي يا بعد قلبي. في واحد جاي، في واحد جاي. وينك انت؟ انتو معي؟ والله. عم يكمروا بهذا البيت. اول ما طلعتم طقيتوا اخركم كنابر لانه ليك شو معه RPG هالزلمه داخل علي. ليك كمبرة. انا بعرف شو حلتها الكمبرة، انا بعرف شو حلتها الكمبرة. نعم رح نخلص، رح نخلص. كنابر اقسم بالله كنابر قاعدين بالبيت هاد ما عم يرضوا ينزلوا يا زلمة. شنو هذا؟ لا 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 هاي بطاقات كتيرة مستحيل ناخذها. خلص انا عرفان. حلو GG. ايه حلو. كتر ما عم يكمبروا ما عم يحسوا. GG حلوين، ال mode حلو فعليا واللعبة حلوة يعني غير ال Warzone، بس مشكلتها بتعمل صرع. يعني Modern Warfare multiplayer بتعمل صرع بشكل رهيب. يعني.